السلام عليكم. سمحوا لي حيتاش قطعت الفيديو. دروكا غنرجع نكمل فين كنا واصلين في لو كيسيون 2 في البارتي 2 ديال ايتود سينيماتيك. المهم كنا باغيين نديرو الفيغور دو كالكيلي. قلنا بلي كاين عندنا لوبير كيتسمى روبير ابسولي اللي هو ار اكس 0 y 0 z 0، وكاين روبير انترميديي البروميير واللي هو اي في زد 0، وكاين عندنا اي دبليو في زد، هذا هو الروبير انترميديي 2. وكاين روبير اللي كيكون ليه مع السوليد هو اكس y زد كيتسمى ار اس. دونك الروبير ابسولي روبير ريلاتيف، و ار 1 ار 2 هو روبير انترميديي يعني اللي كيسهلوا لنا الكالكيل. من هنا لهنايا كاين عندنا بسي هي الزاويه، وكاين عندنا واحد المحور اللي كيتعاود اللي هو زد 0. ومن هنا لهنايا كاين عندنا تيتا و واللاكس اللي كيتعاود هو اي. ومن هنايا لهنايا هنا في والعكس اللي كيتعاود هنا هو زد. دونك حنا غنجيو نرسمو، غنوريكم كيفاش ترسمو. عندنا لا باز ابسولي x 0 y 0. دونك عندنا زد 0 طالع الفوق كيدور عليه الروبير انترميديي الاول اللي هنايا غيكون عندنا اي، واللي عمودي على اي هي في. الزاويه اللي بيناتهم بسي. مزيان. هنايا شنو هي هذه هي اوميغا ديال ار 1 على ار 0، واللي هي اش بسي بوان زد 0. هنايا تاني غناخدو، غتركزوا معايا فين هو اللي كيتعاود هنا هو اي. دونك اي غيكون طالع، الا كان اي طالع دونك اش اللي غيكون في التحت؟ هنا غيكون في. واش اللي غيكون الفوق؟ هنا غيكون زد 0. دونك هنايا عاوتاني اش غيكون عندنا؟ غتكون عندنا دبليو في. من الاحسن تفهم بلاصه ما تحفظ. واللي بونط موديكولير عليها هي هو زد. دونك الزاويه اللي كاينه بيناتهم هي بسي، عفوا هي ماشي بسي، تيتا، هي تيتا. دونك هنا اوميغا ديال اش؟ ديال ار 2 على ار 1 اللي كتساوي 0. علاش 0؟ كار ان هادي كونستون، دونك الديريفي ديالها راه غيساوي لنا 0. دونك هادي غتساوي لنا 0. ما مطلوبش منكم في هذا السؤال ديروا هاد اوميغا انا كاضافه درتها، ما هي رسموا غير الاشكال وصافي. هي باش نبين اكثر درتها. غنرسمو تاني الثالث. غنرجعو عاوتاني نطرحو على راسنا واحد السؤال، فين هو لاكس اللي كيتعاود؟ عندنا الزد هو اللي كيتعاود، دونك الزد هو اللي غيكون مشترك بيناتهم، يعني هو اللي طالع. هنايا اشنا هو الغوبير اللي سابق؟ هو يو دبليو في، يعني هذا. عاد غنجيو حنايا غنديرو عليه الغوبير الاخر اكس اكغيك، الزاويه اللي بيناتهم بي. مزيان. دونك اشنا هي اوميغا؟ اوميغا ديال اش؟ ديال ار 2 ديال ار 2 على ار اس. هنا عفوا ار 2 على ار اس. دونك هنا قلبتهم، هنا ار 1 على ار 2 باش هاجي ار 1 على ار 2 ار 2 على ار اس. مزيان. دونك هاجي شناهي؟ هي في بوان زد.
فهمنا هادشي كلشي. المهم دابا هادو هما الفيغور ديال الكالكيل. قال لكم اشنو هما الفيغور ديال الكالكيل، كتبوهم نتوما، كتبوا اكس، حفظوهم، كتبوهم هادو اصلا ضروري خصكم تبقاو عاقلين، كتبوهم بحال هكا وحاولوا ترسموا. شوفوا شنو هو المحور اللي كيتكرر، ديروا اي طريقه باش تبقى عاقل عليها في دماغك. مزيان. دونك غنشوفوا الكيستيون 3 اش كيقول. قال لك دوني ليكسبيريونس ديال اوميغا ديال اس بارابور ا ار par les composants dans la base intermédiaire R1 و R2. دونك هنا فاش كيقول لكم ركزوا مزيان، لو كومبوزون ديال واحد لا باز R1 ولا لا باز R2 يعني اون فونكسيون I V Z0 و اون فونكسيون I اوميغا اوميغا Z. باش كنعرفوا كيسيون 3 كنعرفوا بلي اوميغا ديال S بارابور R0 هي اش؟ هي بسي بوان زد زيرو بلس تيتا بوان اي بلس في بوان زد. هادشي قريناه في الكور وشفناه شحال. المهم عندنا اش؟ عندنا كار ان تيتا كونستون من خلال الكيستيون اللي قبل. دونك مادام انها كونستونت يعني التغير ديالها بالنسبه للزمن ايكالا زيرو. دونك شي حاجه ديريفي ديال شي حاجه كونستونت هي زيرو، يعني غيولي عندنا اوميغا ديال اس بارابور ار ما هي إلا اش؟ بسي بوان زد زيرو بلس في بوان زد. هنايا باغيين بروجيكسيون، نزيد بروجيكسيون دون انترميديير الاول، روبير انترميديير 1 واللي هو اي في زد زيرو. يعني حنا باغيين بدلالة، يعني باغيين الفيكتور ديال الروتاسيون بدالة اي و في و زد زيرو. هنا زد زيرو كاين، يعني ما عندنا ما نغيرو فيه، ولكن الزيد ما كاينش عندنا. دونك حنايا غنديرو الزيد اون فونكسيون هاد التعبير عندنا لهنا. دونك حنايا كاين عندنا اش اوميغا ديال اس بارابور ار هي بسي بوان زد زيرو بلس في بوان زد. دونك حنا خصنا نشوفو الزد. زد هو كاين عندنا هنايا الزد وبينها دلالة الغوبير زد هنا الزد بدلالة الغوبير غادا. دونك الزد شنو هو؟ درنا البروجيكسيون هنايا هي الكوس، فايتنا ديجا خرجنا في السؤال اللي قبل. زد هو درنا بروجيكسيون الكوس ديال تيتا زد زيرو موان سينيس ديال تيتا في. علاش موان سينيس؟ هو حيتاش كاين عندنا في لهاد الجي وما كاينش عندنا الزاويه. المهم دونك انا غنجي غنعوض، هاتولي عندي اوميغا ديال اس بارابور ار. هنايا ار نديرو ار زيرو باش تكون لنا معنى، هي اش؟ هي بسي زيرو بلس في بوان في الكوس ديال تيتا زد زيرو موان في بوان سينيس ديال تيتا في. هنايا خرجنا ليكسبيريونس ديال اوميغا بارابور لو روبير انترميديير 1. شوفوا دابا نديرو البروجيكسيون dans R2 واللي هو I اوميغا زد. اوميغا ديال اس بارابور ار هي اش؟ هي بسي بوان زد زيرو بلس في زد. مزيان. دونك حنايا عندنا زد زيرو هي اللي ما كايناش، الزد كاينه. دونك حنا خصنا نلقاو التعبير ديال زد زيرو بدلاله ار دو. نشوفو فين كاين عندنا زد زيرو. ها هي زد زيرو، هي درنا البروجيكسيون هنايا. البروجيكسيون هنايا اش غادينا؟ هي الكوس ديال تيتا زد بلس سينيس ديال تيتا اوميغا. معروفه كيفاش درنا ليها، يعني البلاصه اللي فيها الزاويه كتكون كوس والبلاصه اللي ما فيهاش الزاويه كتكون سينيس.
وتنشوفو حنا الجهات يعني كلهم بوزيتيف، يعني كلشي ماشي في جهه بوزيتيف. دونك راه غيكون عندنا بوزيتيف. يعني هنايا زد زيرو شحال هو زد زيرو؟ زد زيرو هو اش؟ هو الكوس ديال تيتا زد بلس سينيس ديال تيتا اوميغا. دونك يعني ان اوميغا ديال اس بارابور ا ار هي بسي بوان كوس تيتا بلس في بوان كوجاشي زد، ويبقى عندنا تعبير بلس بسي بوان سينيس ديال تيتا اوميغا. دونك حنايا لقينا التعبير ديال الاوميغا بدلالة الغوبير انترميديي دو اللي هو عندنا اوميغا ها هي زد هي، يعني دلالة الغوبير ار دو. مزيان نشوفو لي كيسيون دو. هنا طالبين منا calculer le vitesse de G par rapport par son le composant de rang R1. مزيان يعني باغينا دون composant ديال R1، يعني باغينا بوغ هاد الكومبوزون. ركزوا مزيان، يعني دابا انت الا حسبتي ليه في جي ولكن بدلاله شي كومبوزون اخرى مثلا بدلاله اكس و ايكغيك اولا بدلاله اكس زيرو ولا زد زيرو تعتبر غلط. يعني اش طلب منك المعطيات، ولكن ماشي هنايا الا قال لك بدلاله الكومبوزون ار 1 غتمشي دير ليه مثلا في ديال جي على ار 1. لا ماشي هادشي، هو قال لك الكومبوزون يعني انه بدلاله ديالو، ولكن ماشي هو يعني في ديال جي اللي غتحسب هنايا بارابور ار 0. ولكن الكوردون يعني اون فونكسيون اش بيكونوا اون فونكسيون ديال لي زاكس اي و في و زد 0. مزيان هي اش هادي؟ هي الديريفي ديال او جي سور دي دو تي بارابور ار 0. او جي شناهي؟ واش او جي حنا عندنا هنايا شي او جي؟ لا ما كايناش عندنا، ولكن حنا كنعرفوا بلي او ا و او و ا جي، يعني كنعرفوا ا و ا وكنعرفوا ا جي، هاد كلهم عباره عن واحد المسافات معلومه بالنسبه لينا. دونك غنديرو علاقه شار، يولي لنا هي او ا بلس ا جي، يعني ان الديريفي يعني ان في ديال جي بارابور ار 0 هي ديريفي ديال او ا بلس ا جي sur دي دو تي بارابور ار 0. حنا دابا نعرفو شحال هي او ا وشحال هي او جي. او ا هي غو زد 0، غو 0 زد 0. ا جي شنو هي؟ ا جي حنا كنعرفو ا سي وكنعرفو جي سي. هي جي سي هي اش؟ هي اش سور 4 زد، و ا سي هي اش؟ هي اش زد. دونك حنا باغيين ا جي يعني شنو هي؟ ان ا سي بلس فيكتور ا سي بلس جي سي هي اش؟ هي ا جي. ولي علاش كنقلبو ا جي؟ علاش كنقلبو؟ دونك يعني ان اش بلس اش سور 4 غيعطينا ا جي. متأكدة نتأكد بواحد الحاجة، شحال كتساوي هي اش سور 4؟ هذيك هي اش، ولكن هنايا واحد الحاجة ا سي هي موان، يعني موان اش، هنايا راه موان اش، حيتاش هنايا العكس. دونك غيكون هكا، يعني هادي شحال غتعطينا؟ 4 هي موان 3 سور 4 اش، هادي هي اجي. مزيان كنتمنى يكون واضح كيفاش درنا تجبنا اجي. دونك اجي هي اش؟ هي موان 3
sur 4 h z. غنجي غنعوض غتكون لنا v ديال g بارابور r 0 هي dérivé sur du de t ديال rho 0 z 0 moins 3 sur 4 h z par rapport à r 0. ركزوا مزيان z 0 فيكس في z في r 0 دونك عاد ديريفي هذا ايكال 0 حتى غو كونستانت دونك هادي كلها غتمشي لنا 0. 3 sur 4 هادي تاهي عباره عن كونستانت ولكن z ماشي كونستانت ماشي فيكس عفوا ماشي نقولوش كونستانت هي في الحقيقه نقولوا ماشي فيكس في r 0 يعني لنا z هنايا ماشي فيكس في r 0 دونك حنايا خصنا نحسبوا الديريفي ديال z. نرجع واحد الفوي اذا حنايا خصنا ندرسوا dérivé ديال z sur du de t par rapport à r0 كتساوي هي dérivé ديال z sur هنا غنديرو الغولاسيون ديال فاريون par rapport à r2 عفوا ماشي r2 نقولو r1 حيتاش حنا باغيين علاش درت r1 حيتاش هما طالبين منا لو كومبوزون ديال r1 بلس اوميغا ديال r1 par rapport à r0 فيكتوريال زد. هنا طبقت ديك القاعده اللي كتقول لنا مثلا دو ديال شنو هي الغولاسيون ديال فاريون دو ديال اي بارابور ار 0 هي اش هي دو ديال اي سور دو دو تي بارابور مثلا ار اس بلس اوميغا ديال ار اس بارابور ار 0 فيكتوريال اي. هذه هي الغولاسيون اللي طبقت بكل بساطه. دونك هنايا بالنسبه لزد في ار 1 زد في ار 1 قال 0 ماشي ار 1 هنايا نورمالمون خصني نكتب ار 2 ار 2 دونك هنايا غندير ار 2 دونك هادي شحال هي زد في ار 2 ايكال 0 حيت هي ار 2 زد فيها يعني ايكال 0 غتبقى عندنا دي ديال زد سور دي دو تي بارابور ار 0 ايكال اوميغا ديال ار 2 بارابور ار 0 فيكتوريال زد. وشنا هي ار 2 بارابور ار 0 هي بسي بوان زد 0 فيكتوريال. هادي اشنا هي زد كنا حصلنا عليها ديجا قبل هي الكوس ديال زد 0 موان سينيس ديال تيتا في. هادي مع هادي ايكال 0 كنعرفوها هي اي تمشي لفي كتمشي لزد 0 دونك هنايا زد 0 غتمشي لفي يعني موان هي موان بسي بوان ولكن مع هاد الموان اللي هنا غادي تجينا بلس سينيس ديال تيتا اي. غنمشي نعوض الديريفي ديال زد بالقيمه ديالها يعني هنايا ديجا هادي هي في علاش كنقلب يعني هنايا غنعوض زد بالقيمه ديالها غتولي لنا في ديال جي بارابور ار 0 هي اش هي moins 3 sur 4 h psi sinus ديال تيتا u. دونك هي حصلنا على الفيتاس ديال في جي. مزيان شوفوا لي كيستيون سامبل. قال لك كالكولي لا فيتاس glisser en i dans 2c par rapport à un plan OX0 Y0 par son composant de R1 يعني عاوتاني بدلالة UV Z0. نشوفو الفيتاس دو glissement. Dans 5 la vitesse de glisseur en I de S يعني في شنو هي الفيتاس ديال الجليسمون ديال اي اس هي اش هي في طبعا باغ ديفينيسيون اللي كنا شفنا ابارتمون اس بارابور ار 0 موان في ديال اي ابارتمون لو بلون اللي عندنا هنايا اللي هو او اكس 0 y 0
بارابوغ ا R0. عندناش كنعرفو بلي x0 y0 في x في R0، دونك هاد التيرم هذا غيمشي للزيرو. دونك يعني قلنا ان v ديال i ابارتمون لو بلان اللي عندنا اللي هو o x0 y0 بارابوغ ا R0 égal à 0. هنا alors ان v ديال a يعني الفيتاس ديال الجليسمون R0 هي اش؟ هي v تاس ديال نقولو الفي ديال u ابارتمون s بارابوغ ا R0. غنديرو عاوتاني on utilise la relation de variant المهم اللي كتقول لنا اش في ديال اي اس ار يعني الفيتاس دو غليسمون من الاخر هي الفيتاس ديال واحد البوان جي. علاش خديت جي؟ حيت الفايده اللي حسبناها في لي كيسيون اللي قبل اوف اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو فيكتوريال جي اي. هاد الغولاسيون هادي كنا شفنا خدمنا بها شحال في الكور، يعني اللي متبع الكور غيعرف منين كنجيبو القواعد مزيان. يعني هادي عرفناها وهادي اللي خصنا نحسبو، ولكن قبل ما نحسبو هادي خصنا نعرفو الجي اي. شنو هي الجي اي؟ واش حنا دابا عارفين الجي اي شحال كتساوي؟ لا، مجبناش الشكل جي اي ما عرفناش، ولكن حنا كنعرفو جي سي و سي اي. جي سي و سي اي كنعرفوها، ولكن جي اي لا. دونك غنديرو غولاسيون ديال شحال؟ جي سي بلس سي اي كتساوي جي سي هي اش؟ هي اش سور 4 زي، نقولو عفوا موان اش سور 4 زي، و سي اي هي موان ا في، موان ا في. دونك حنايا غنعوضو زد بدلاله، حيت حنا دابا باغيين نخدمو في لاباز ديال ار 1 اللي هو اي في زد زيرو. دونك حنا ما عندنا ما نديرو بالزد، الزد خصنا نعرفو نبدلوها. الزد شنو هي؟ الزد هي الكوس ديال تيتا زد زيرو موان سينيس ديال تيتا في. هادشي اللي كنا كنعرفو غنعوضو هنايا. يولي عندنا جي ديال اي هي موان اش سور 4، نعملو كاع حنا بهادي موان الكوس ديال تيتا زد زيرو بلس ا موان اش سور 4 سينيس ديال تيتا في. عملت هنايا ب حيتاش هادي عندنا في عملت بيا. حنا باغيين نحسبو اوميغا ديال اس بارابور ار زيرو فيكتوريال جي ديال اي. طبعا اش من اوميغا غنستخدمو؟ اوميغا اللي كنا حصلنا عليها في لي كيسيون اللي قبل بدلالات اش، اللي كنا حصلنا عليها في دلالات ار 1 اللي هي يو في زد. هاي اللي كنا حصلنا عليها، هادي بالضبط هي اللي غنخدمو، واللي هي هنايا اش زيرو في اي زيرو، وفي في هي موان في بوان سينيس ديال تيتا، وفي زد زيرو هي بسي بوان بلس في بوان كوس تيتا. ياك فيكتوريال تبع اللي خرجني هنايا طبعا زيرو في اي، وهنايا بالنسبه للفي هي اش سور 4 سينيس ديال تيتا موان ا، بقى عندنا هادي هي موان اش سور 4 الكوس ديال تيتا زد زيرو. طبعا هنايا في اي في زد زيرو. يعني اتونسيون فاش اشنا هما الكوردوني، اشنا هما الكومبوزون اللي كيطلبوا منكم تمثلوا فيهم.
يعني غنحسب الى حيدنا هادي غنديرو غاما وشحال غيخرج لنا هادشي هي في بوان اش سور 4 كوس تيتا سين تيتا، يعني درناها هكا مزيان، موان بسي بوان اش سور 4 سينيس تيتا مع الموان غتولي بلوس ا بسي بوان موان في بوان اش سور 4 سينيس تيتا كوس تيتا بلوس هادي مع هادي ا في بوان مع الموان غتمشي مع الموان غتبقى لنا ا كوس تيتا. ركزوا مزيان في الحساب، كلشي هادشي راه بدلالة اي، يعني كلشي هادشي بدلالة اي. هاد لو تيرم غيمشي مع لو تيرم حيتاش هادي هو هذا غيبقى عندنا التعبير اللي كاين عندنا هنايا. ندير واحد دونك يولي عندنا اوميغا ديال اس بارابور ا هي عفوا ماشي اوميغا ديال اس بارابور ا فوا جي اي هي ا بسي بوان بلس ا في بوان كوس ديال تيتا موان اش سور 4 بسي بوان سينيس ديال تيتا كلشي هادشي في اي. مزيان، يعني هنايا حنا ديجا كنعرفو في ديال جي بارابور ار زيرو هي اش، خرجت لي هي موان 3 سور 4 اش بسي بوان سينيس ديال تيتا اي. دونك حنا عرفنا بلي في ديال اي يعني الفيتاس ديال غليسمون ديال اي اس بارابور ار زيرو هي اش هي في ديال جي بارابور ار بلس اوميغا ديال اس بارابور ار فيكتوريال جي. دونك غنجي غنعوض غتولي عندنا في اس ديال غليسمون ديال اي هي اش هي موان 3 سور 4 اش بسي بوان سينيس ديال تيتا يو بلس ا نعملو بها كاع بسي بوان بلس في بوان كوس ديال تيتا باش هادشي طبعا في اي موان اش سور 4 بسي بوان سينيس ديال تيتا اي. هادي هي وهادي اللي حسبناهم، يعني هنايا اش غيكون عندك موان 3 سور 4 اش موان اش سور 4، يعني هي غتعطينا هي موان 4 سور 4 على اش، يعني هنا موان زان. دونك هادي اش غيولي عندنا في ديال جي ديال يو اس بارابور ار زيرو هي اش هي ا فيكتوريال ديال بلس في بوان كوس ديال تيتا يو موان اش في بوان سينيس ديال تيتا يو. مزيان، دونك هذا هو التعبير ديال الفيتاس ديال غليسمون. نشوفو واش طالب منا في لي كيسيون 6 trouver les conditions ديال roulement sans glissement. فاش كنسمعو roulement sans glissement ديريكتومون فيتاس ديال غليسمون ايكال 0 في ديال اي اس هذا هو الكونديسيون ايكال 0. وباش يكون هادشي ايكال 0 دونك هاد التعبير هذا غيمشي لنا الزيرو. كاين عندنا اي يعني راه غيكون عندنا هو ان ا فيكتوريال بسي بوان بلس في كوس ديال تيتا موان اش بسي بوان سينيس ديال تيتا ايكال 0. عرفتي شنو هو اللي صعيب في الميكانيك؟ هما ان الاسئله كيجيو مترابطين، يعني الا ما جاوبتي على الاول ما غتجاوبش على الثاني، يعني الا وقفتي في لي كيسيون رقم 1 كتوقف في كلشي داكشي اللي جاي من بعد، بالتالي كيخصك ضروري الاساسي ولا باز خصك تضبطو
حيتاش حتى الا كنتي ضابط داكشي للاخر ما غاديش تقدر توصل ليه اصلا الا ما جاوبتي على الكيستيون بالترتيب. يعني كيستيون كيلوحك لي كيستيون اخر. نتمنى يكون شرح واضح وبسيط. بون شونس.